اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا في صحة وخير وعافيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جيتكم فيديو جديد، جيتكم مش بوصفه جديده، جيتكم مشتريات رمضان. ان شاء الله ربي يسهل وربي يحيينا بخير وربي يبلغنا رمضان لا فاقدين لا مفقودين. حبيت نوريكم، جيتكم فيديو هكا مختلف المرة هذه، ما فيهاش وصفه، فيها شوية مشتريات هكا ناخذ فكرة مع بعضنا شو نجموا نزيدوا، شنو نجموا هكا نتفكروا حاجات في كوجينتنا نجموا نبدلوهم. اول حاجة حبيت نوريها لكم، خذيت الحكايات هذوما نتاع اللفاحات، نحطوا فيهم اللفاحات تاعنا، الملح، السكر، الفلفل الاكحل، الفلفل المرحي، الكروية، التابل، الكركم. الحقيقة اني نحب برشا الحاجات en bois، معناها من اللوح وكل، نحب برشا الحاجات لوح. واني الحكوك هذوما بالذات عجبوني برشا على خاطر الختام تاعو بلاستيك، واني الحاجات اللي نحط فيهم ملح ولا سكر ولا معناها فيهم الاكسده، باش ما تصيرش شكل اكسده نتاع الحديد، ما نحبش الخطا يبدا حديد، نحب الخطا يبدا بلاستيك باش لا يصدد لي لا يفسد لي لا حتى شيء. هنا بلاستيك يتغسل ويتنظف ويتشيح بالباهي ويتحط فيه. خذيت هذوكم الحكايات تاع اول حاجة نتاع الفحات، وخذيت كويس هذاك نتاع القهوة باش نعمل بيه قهوة بعد شقه الفطر باذن الله. وخذيت هذه الوحيدة هذه نحطوا فيها cake gâteau شوية salé، حاجة هكا تفضل لنا من شقه الفطر، نغطيوها هكا تبدا هكا déjà transparente واضحة، نخليوها فوق الطاولة كي معناها هكا تبدا حويجه مزيانه وكل شيء، كان كيك كان جاتو كان salé كان اي حاجة. وهاني محفوظة déjà مغطيه وكل شيء بالخطا نتاعها. هكا في السهريه الواحد يجبد وياكل وان شاء الله بالصحة والفرحه عليه. خذيت les sachets هذوما، خذيت ال sachets de congélation هذوكم يكرجلوا فيهم اللحم، الحوت، الدجاج، الخضرة، déjà فيها 25 شكارة وكل شكارة ترفع لك إيترا. وخذيت الساشيات ال normal، الشكاير العادية البلاستيك هذوكم نحتاجوهم في كل شيء الحقيقة اللي نحتاجهم الحق. وخذيت هذوما باش مفارش للفريجيدير، خذيت هكا كعبة واحدة bleu ciel فيها 4 كعبات وواحدة في البيج باش نبدل الغلافات نتاع الفريجيدير نتاعي، واحدة باش نخليها لل congélateur وواحدة للفريجيدير. توا باش نجيو الحاجات هذوما déjà ياسر شيخ عليهم اللي هما en bois من اللوح. نحب اني هكا الحاجات تبدا متناسقه وكل شيء، surtout نعلقهم وكل في الكوجينه نتاعي يعجبوني. خديت الصفايه ذي كبيرة شوية، جاي توا الحلو جاي باش نغربلو الفارينه وكل شيء، ماذا بيا كعيبه هكا كبيرة لقيتها هكا وعجبتني déjà متحفنه وغارقه وكل شيء. خذيت الكعيبه هذيك اللي باللوح، وخذيت هذه الصغرونه نتاع tisane بعد شقه الفطر نتاع كويس تاي اخضر، هكا صغيرونه متحفنه و couleur rouge déjà نحبو برشا. وعجبتني déjà مش غالي يظهر ب 3000. خذيت هكا كعيبه كبيرة وخذيت كعبه هذيك الصغرونه. خذيت هذيا زاده نتاع اللي نقلبوا بها البريك، نقلبوا بها حويجه هكا بشوية، نقلبوا بها نجموا نهزوا بها زاده mini gâteau، نهزوا بها كعبات salé ولا حاجة. خذيتها خاطر هي طويلة الحقيقة وما تحرقلناش يدينا وكل شيء، هكا حتى كي باش نقلبوا حاجة هكا على المقله ولا حاجة. déjà ني عندي كعبه حسيتها بدات تفسد لي. توا جيت لهنا للطبايق نتاعنا، خذيت هذيا هذوما راني شكلتهم وحدي، معناها ما لقيتهمش الكل فرد بلاصة، كل بلاصة خذيت منها حاجة. هذه الركاضة اليدوية، وهذيك الفوشة déjà اللي ندهنوا بها كان عظم ولا حاجة في salé ولا حاجة من الفوق. وهذه كيما spatule، ما هي كلا تقلب الحاجة. déjà ما عنديش الحقيقة كعبة، خذيتها متاع كعبة هكا كريب، حويجة معناها صغيرة هكا ومتحفنة. déjà الحاجات الصغرونات نحبهم برشا. هذيك خرطة متاع ثوم هكا متاع كعيبة ثوم وكل. هذيك السكينة déjà كلهم خذيتهم لوح، عجبوني déjà حلاو في عيني وكل، قلت محلاهم. هذايا قلقال صغرون déjà بدينار زاد هذاك علاش خذيته، déjà شخت عليه. وكيما قلت لكم الحاجات الصغرونات ديما نحبهم بالحق، يعجبوني برشا هكا يجوني متحفنين في الكوجينه. هذايا لوح الكل، هذاك لوح déjà شخت عليه، عملته كي البلاتو. يعني هذه ال planche خذيتها باش الحقيقة اني عندي زوز كعبات deux planches اما en plastique، حبيت ناخذ هذه الحقيقة هكا لوح وكل هكا نعمل وجه نعملوا للخضرة والغلة، ووجه نعملوا للزهومة لحم ولا دجاج ولا حوت. juste أنا نغسل بالباهي بعتالي ونعقم وكل ونخليها تشيح بالباهي وكهو. والحقيقة شخت عليها زادة هذه عجبتني برشا. Déjà مش غالية برشا هاكا تراو فيها acceptable، معناها ال prix نتاعها ب15 دينار. جيت تو لهني خذيت براشة وخذيت اللي نحيو بها القشرة نتاع البطاطا ولا نتاع التفاح ولا حاجة. الحقيقة اللي les couleurs هذوك ما نحبهمش برشا، اما قلت مش مشكل، ميسالش، déjà اني مش نخليهم قدامي، باش نخبيهم لداخل في البلاكار بعد ما نستعملهم. نجيو تو لهني خدينا المغارف هذوما، مغارف ال doré، déjà عندي برشا حاب عليهم، لقيتهم فرصة هكا قدامي كل، قلت علاش لا، هاو déjà فرصة سمحت. خديت 6 مغارف كبار و6 مغارف صغار. حبيت ناخذ الفراش والسكاكر نتاعهم، الحقيقة ما لقيتش، قلت ان شاء الله فرصة اخرى تو ناخذهم كان لقيتهم. خديت هذوما deux plateaux، ال plateau يظهر لي ب2000 فرنك، مش برشا، نتاع قهوة هكا وكعيبه حلوة على جنب ولا حاجه. Les cure-dents هذوما déjà نحتاجهم في الكوجينه باش نقب بيهم هكا عصبان ولا باش نعمل بيهم شوية salé هكا نزينهم وكل شيء، نحتاجهم على كل في الكوجينه حسيلو. وخديت هذوما الصحيفيات الصغرونات، نحتاجهم الحقيقة في الوصفات هكا باش نحط هكا des ingrédients نتاع شوية فلفل اكحل، شوية فلفل مرحي، فلفل، هريسه، حويجه كيما هكاكا. وحتى في الطاولة الحقيقة زاد نحتاجهم، نحطش كعبات زيتون مملحه، شوية مالح كيما نعرف في رمضان نحتاجو برشا المالح، شوية كعبه قارص هكا مقسومة على 4، معناها نحتاجهم surtout كصغرونات وكل عجبوني. هكا خذيتهم. وخذيت هذايا ال moule نتاعنا نتاع الكيك هكا ولا حاجه، surtout هكا جاي رمضان ماذا بيا نعمل حويجه صغرونه، déjà صغيرة هي ال moule هذايا، صغرون راهو مش كبير برشا، باش نعمل فيه شوية كيك، هكا شوية طاجين ولا حاجه، يرفع لي déjà صغرون وما ياخوش برشا هكا des ingrédients، كل حال عظم تمشي فيه مريقله باذن الله. وخذيت هذوما les boîtes هذوما déjà باش نعمل مع بعضنا ان شاء الله بريك الدنوني، باش نوريكم كيفاش نخبيهم في الحكوك هذوكم، باش نعملوا مع بعضنا باذن الله ان شاء الله في الوصفات القادمة شوية بريك دنوني بثلاثة انواع، نوريكم ونوريكم كيفاش نستحفظوا بيهم في ال congélateur. وخذيت هذه déjà عندي يعني كعبه منها راني من قديم، من قبل القديمة، لوح هذوما مغرفات لوح ب7500 déjà خذيتهم، مش غاليين برشا، عجبوني هيك وكل شيء، قلت علاش لا خلينا ناخذهم، déjà اللي عندي اشترهم المغارف تكسروا لي. وكهو هذا الفيديو الاولاني، وتوا نتعداو الفيديو الثاني نتاع الحوارات توا هذوما الحوارات والفاحات وكل شيء اللي نحتاجوهم في الكوجينه. جيت لهنا اول حاجة خذيت الحمص. الحمص déjà حاجتي بيه الحقيقه، كان في مرقه، كان في كسكسي، كان في عصبانة الدجاج، كان في روز ولا حاجه، نحتاجو الحقيقة الحمص. فرد مرة قلت ناخذ الفور ما يقلقش، déjà نحطه في سطل ولا نبلو ونخبيه في ال congélateur، معناها نستحقوا هكا بتاع شهوة نتاع حويجه هكا ولا حاجه، ولا حتى في سير الايام يقعد لي ما يقلقنيش. خذيت الثوم، كيلو ثوم، الحقيقة كان عندي يعني الثوم هذاك اللي معناها نشيحوه وكل شيء، كان عندي لغلب فيه ما عادش عندي. خذيت الثوم وخذيت شوية زبيب احمر شوية زبيب اكحل، كيما نعرفوا في رمضان تنجم تعمل خبيزه كيك هكا ولا حاجة، نحط فيها شوية زبيب. فطور الصباح نتاع الوليدات الحقيقة زاده نحط شوية زبيب يعني في ال grandeur نتاع صغاري وكل، شوية فلفل اكحل، شوية كركم. وهني خذيت لفحات نتاع الخبز، اني راني في رمضان نعمل برشا خبز، تو تشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نعمل وشكون باش نعمل وقداش ال quantité اللي باش نعمل. هيك علاش الفحات نتاع الخبز هذوك ديما موجودين عندي، وممكن ياسر هذايا ما يكفينيش، تنزيد نشري معناها في وسط رمضان بقدرة ربي ناخو البسباس والسينوج والججلان. الججلان الحقيقة مش ديما نحط، اما هاني قلت مش مشكل حتى نعمل شكايبه حلو شوية حلو ولا حاجة في رمضان بقدرة ربي، علاش لا نحط شوية ججلان. هذوما التابل، تابل وكرويه وكمون، هذوك هم لا ما يغيبوا على طعام ان شاء الله بقدرة ربي تنقيوهم وننظفوهم مع بعضنا ونرحيوهم مع بعضنا تنوريكم. هذايا الشوش ورد، déjà راني نحبه برشا يعني مع كويس تاي هكا اخضر ولا ترونجيه نحط فيها كعيبه هكا تبنن على الاخر، و surtout البسبوسه زاد نزينها بيهم بقدرة ربي ان شاء الله برشا وصفات نعملوهم مع بعضنا بالشوش ورد هذاك. خذيت فلفل مهروش بكري déjà تعديته، عجبني جديد وكل شيء هكا، وحتى couleur و مزيان وكل، مستانسه ناخذ قرون فلفل احمر ونهروشهم وحدي، الحقيقة عجبوني برشا ال couleur نتاعو جاني جديد قلت علاش لا. خذيت هذايا العود، وخذيت شو اسمه هو يا ربي هذايا نسيتو، القرفة. خذيت القرفة هذيك، القرفة الحقيقة نعملها في الرز الأزعر، نحط في الرز الأزعر نحط شوية بركة دوبلاش، نحط زادة حتى في الترونجية شوية برا كيف نسكر سي طابت وكل نسكر عليها، نحط كل شطر عود ولا حاجة تعطي بنة ياسر بنينة و déjà باهية وسهلة للهضم. لهني كليل وزعتر، كما نعرفوا معناها كليل وزعتر ديما نحتاجوهم لوصفاتنا، surtout للحاجات اللي نحطوهم في الكوشة وكل شيء، كان لحم في القلة، كان لحم في ال four، كان والله حتى سلايط، راني سلطة الروز وكل نحط فيها الحقيقة شوية. ولهني عندي وصفه ان شاء الله باذن الله باش نعملها مع بعضنا في الفيديوهات القادمه، تستحق شوية فاكهه. لهنيك خذيت رطل الفستق ورطل البوفريوه ورطل لوز ابيض. تو نعملوا بعضنا الوصفه، surtout ان شاء الله باذن الله للسحور. هاتو ان شاء الله ترواها مع بعضنا، وهاتو بقدره ربي برشا عباد ان شاء الله وبرشا ناس معناها تعجبهم الوصفة ويجربوها. هذوكم شوية الفاكهة وشوية البندق، انا نحطها في ال congélateur في حكاكه كل شيء ونخبيها لكويس يخضر بقدره ربي، ولا حتى تو زاد نستعملها، راه مش معناتها لا باش تاخذوا تو باش نخليه معناها مانيش باش نعاود نشري ولا حاجه. اما هون الواحد يقتصد برا في الاستعمال نتاعو. خذيت زوز حكيكات maïs وخذيت حكيكه تن، هذه déjà اني قلت لكم باش نعمل مع بعضنا البريك الدانوني بثلاثة وصفات. هتو نشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نعملوهم. هذيك حكة تن déjà حاجتي بها توا، هيك علاش ما خذيتش حكة تن كبيرة. والحقيقة اني راني في رمضان مستانسة نعمل التن وحدي في الدار، juste ما واتتش الفرصة اني باش ناخذ هكا كعبة تن ولا كعبتين حوتة معناها تن ونصبرها وحدي في الدار. تو ان شاء الله بقدرة ربي، هيك علاش ما خذيتش معناها حكة كبيرة برشا باش نخبيها رمضان. قلت لعل في الجمعتين هذوما بقدرة ربي بالكشي نلقاش التن معناها الحوت التن وكل، ونعملوا مع بعضنا في القناة ونوريكم كيفاش نعملوا الحوت التن المصبر. راهو ساهل ما فيه حتى شيء، déjà اني مستانسه نعملو ويشدني رمضان واكثر من رمضان، déjà حتى يشدني حتى للصيف، للساندويتشات، للبيتزا، لكل الحاجات الخفيفة. هذه مشترياتي، هذوكم شوية الفاكهة، هذيك شوية لفحات. هذا بقدرة ربي كل شيء نحتاجه للكوجينة متاعي. بقدرة ربي إن شاء الله غدوة نهبط لكم الفيديو كيفاش باش ننظفوا مع بعضنا اللفحات. هذا فيديو اليوم، إن شاء الله عجبكم، و à la prochaine إن شاء الله.